كنت على الاسطوح عم دخن ومبسوط وما حدا قدي، لبين ما حتى اجى اخوي الصغير وشافني عم بدخن، وانا هون انصدمت، صرت اخبي السيكاره واكب الدخان، ما اعرف وين بدي احطهم. قام هددني قال لي والله لاقول للبابا، وراح ركض بدي اقول لابوي، وانا نفضت ثيابي كلهم وصار يركض يقول بابا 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 بابا، لحد ما وصل عنده قال له شو في؟ قال له اخوي عم بدخن. شفته قال له عم بدخن ايه؟ قام ابوي جاب القشاط وطلع لعندي لفوق لفوق، اجى بالقشاط وانا صرت ما بعرف شو بدي اعمل. قررت اني اعمل حالي عم سوي رياضة على السطح. قام شافني عم بعمل رياضة واكتشف انه اخوي الصغير كذاب، قام صار يضربه يمين وشمال، يضربه يضربه، وقام راح لحقه ابوي كف قال عم تكذب علي، وانا صرت اتضحك هون ومبسوط مبسوط اني خدعت ابوي وخدعت اخوي الصغير. yes yes yes. قام اخوي صار يبكي من القتلة وانا قاعد عم بجاكره وعم بدخن، قام صار يضربني بالشحاطه قد ما انه معصب. صار يبكي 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 وانا عم دخن. وانتم اذا حبيتوا الفكرة اللي عملتها باخوي الصغير حطوا لي like و share.